مساء الخير حبايبي، شلونكم؟ راح اسوي لي تشريب مثل الدليمية. شوف الطريقة مالتي، انا فتيت خبز شوية، هاي مرقة البامية. اعلمكم الطريقة مالتي. نحط شوية مرقة فوق هذا الخبز، نرشه رش للخبز شوية. يبا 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 يبا، والله. بعدين نجيب هذا التمن، هاي الشيء كمية قليلة بس الي، لان مسيف راحت طلعت وتقولوا لي، فحط شوية تمن فوقه هالشكل تمن، وقولوا لي الطريقة صح لو غلط. الدليمية هيك يسووها، ما اعرف صح لو غلط. بعدين ارجع افت شوية خبز فوقه همينه. هاي طريقتي انا، وتقولوا لي شنو هاي وسويت وما ادري شنو. هاي طريقتي، هالشكل اكلها. هسه شو نسوي؟ نجي نصب هذا المر، هذا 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 هذا. شوفوا هاي طريقتي، نحط الخضار هاي مال مسيف. شوفوا شوفوا كملت اكلتنا. حبايبي هاي هالشكل، هاي طريقتها. شنو رايكم بهاي؟ هسه شو اسوي؟ اذوقها نشوفها طيبة. لا ام سيف شوية بصل. والله مبدعة ام سيف. وهاي اليوم طريقتنا. تمام، حياك الله ام سيف. خلوا اروح اقعد واكل. المهم انا وريتكم شنو حشاية. اوكي حبايبي، احبكم هواية، واشوفكم في فيديو جديد واكلة جديدة من ايد ام سيف. اقطع.